السلام عليكم شباب، شلونكم وش اخباركم؟ وياكم حسن التميمي. واخيرا جبنا لكم اللعبة اللي احترقت الدنيا عليها، اللي باليوم ينشرون عليها 1000 منشور، وخاصة على اليوتيوب وعلى الفيس وعلى جميع مواقع التواصل. فالمهم شباب، هاي اللعبة اللي جننت العالم جبت لكم اياها اليوم، لعبة بدون ما تروح تدفعها بشكلات او فلوس تروح تدفع المايفتيم، فلوس تروح تدفع. فاللعبة بالموبايل وحقيقية 100%. فتحميل اللعبة من سوق بلاي اسفل الفيديو، اللي يريد يحملها تلقوها اسفل الفيديو. فاللي ما عنده سوق بلاي امريكي ما يقدر يحملها على السوق العادي، فما اعرف ارفع من الميديا فايل، تعذرني اذا ما عندك سوق بلاي امريكي. ترى سهل السوق بلاي امريكي، ما يراد لي شي، تقدر تسويه بالسايفون، ما يراد مع بيانات السوق بلاي امريكي وتبع السايفون اذا ما كان الحساب مالتك مو حقيقي. فالمهم نجي هنا على اول وحده، فهاي السبينارات تقلب انواع واشكال ايش قد ما تريد. هاي السبينار عندك، هاي حلوة هاي شباب، مثل ما قاعد تشوفون. خلينا نرفع هاي، مثل ما قاعد تشوفون بيدك ومجانية، لا تروح تشتريها بفلوس ولا هم يأذنون. لعبة كلش حلوة، يقولون هي توخر التوتر. يلا باو نغير لون، خاف ما يعجبكم. بعد اكو الوان خرافية، يقولون هي عليها مشاهدات صدق هي. فالمهم بالحلقة الجاية اسوي لكم على الالوان اللي بعد ما راح اشوفكم اياها يمكن. فالمهم شباب، هاي باو تقدر تفرع على كيفك او تفرع حيل. فنزلت على الموبايل، ما اعتقد ما صار لها هواي من نزلت. عندنا هاي الوردية حلوة. مثل ما قاعد تشوفون هاي الزرقاء حلوة، وهاي تبقى تفر فيها هواي السوالف. هذني اكو يوتيوبرية جميع هذن بالصور سووا عليهم فيديو حتى هاي. فالمهم شباب، فلينا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم شباب. راح اخلي لكم صور، خليها غلاف للقناة، صوتوا على يا رقم، نفس بالتعليق اكتبوا لنا كل صورة عليها رقم 1 و2 و3 و4، اي رقم هواي يجي عليه اجابات اخليها للقناة مالتي الصورة. فالمهم شباب، اهم شي لا تنسون اللايك والاشتراك وتسوي شير للفيديو وما اعرف شنو هاي السوالف. مع السلامة.